السلام عليكم. حاليا احنا بشارع المطار، الساعة 12 منتصف الليل تقريبا. زين، والاعمال مستمرة، اعمال صبغ الشوارع. يعني هذا الشيء مهم كلش. يعني هنا منطقة حيوية بها مدارس، اطفال يعبرون من هذه الصفحة، زين، والسيارات مسرعة، نحتاج الى هيك مخطط على مود العبور. يعني الناس منين تعبر؟ هسه حاليا صار لهم مكان يعبرون، فهذا شيء مشجع. ولكن يعني دا نتفاجئ من السواق، ما ينطون مجال او ما ينطون الفرصة للعاملين هنا يعملون بصورة صحيحه. يعني ما ينطون مجال، ورغم المرور موجودين هنا، خلف الله عليهم المرور، عناصر المرور هنا موجوده، خلف الله عليهم، ولكن ماكو اي تعاون من الناس. انا اشوف شغلهم كلش حلو. شركة يشغلار هي مختصة بهذا الشيء، الهندسية مختصة بهذا الشيء مجال. يعني انا دا اشوف شغلهم كلش راقي. يعني شكرا لرجال المرور، يعني وقت متاخر من الليل هم هنا يساندون عمل الشركة، والفضل عليهم. من تشوف شيء خدمة للعام، للصالح العام، ارجوك ان تتعاون ويا الشركة ويا المرور. زين، فهذا شيء يعني للصالح العام، هاي خدمة للمواطنين. انا كلش فرحت من سووا هذا الشيء، هذا المخطط، لان قلنا لكم اكو اطفال يعبرون من هذا المكان، يعني مدارس هنا منطقة حيوية مكتظه بالسكان، فاكيد هذا الشيء راح يخدم الطلاب، واهالي الطلاب راح مطمئنين من يروحون الاطفال للمدرسة. وانتظرونا بتصوير اخر. تحياتي لكم، اخوكم الاعلام محمد دليمي.